اذا هنا دابا في البارتي الثاني ديال الدرس، البارتي الثاني اللي غيكون الهدف ديالها هو الدراسه ديال مميزات الموجه الميكانيكيه، لي كاركتيرستيك دو موند ميكانيك. لا بروميير كاركتيرستيك كون فا ايتوديي هي اش؟ هي لا ديريكسيون، ولا نوتر تيرم لا ديمونسيون دوند. البعد ديال الموجه غتقول لي شنو البعد، شنو هما جميع المحاور او الاتجاهات اللي ممكن تنتشر فيها شي موجه. شحال من موجه حنا عندنا؟ قلنا 4 الموجات، كل موجه غنحاولوا نشوفوا شنو هما اتجاهات الانتشار ديالها، يعني شحال من بعد. واش كتمشي لينا في اتجاه واحد غنسميوها احاديه البعد اوني ديمونسيونيل، كتمشي لينا فاش في جوج اتجاهات يعني ثنائيه البعد بي ديمونسيونيل. اخر حاجه ممكن انها تنتشر فيها هي اش؟ الفضاء كامل جميع الاتجاهات كنسميوها اش؟ ثلاثيه البعد، اذا تري ديمونسيونيل. في الحالات اللي عندنا نحاولوا نشوف فاش كيكون عندنا لا بروباغاسيون دو لوند لو لون دان كورد، حبل شحال من محور عندي هنا. غتقول لي استاذ عندي هاد العموديه الافقيه، لا الموجه ما انتشراتش عموديه، طرات شويه عموديه ولكن ما غينتشرش، انتشرت اش؟ افقيه. يعني كندويو على اش؟ كندويو على هذا المستقيم، يعني مستقيم واحد. يعني شنو ممكن انني نقول؟ بان لوكا ديال لاكورد الا سولني على الديمونسيون ديالو ولا الديريكسيون ديالو نقول اش؟ يوني ديمونسيونيل. وحادي اش؟ البعد. الا جيت انا ندوي على اش؟ على الغوسور كتعطي واحد الكومبريسيون ديال لاتونسيون ولا بروباغاسيون ديالو، ما كندويش على منحى التشوي، كندوي على منحى انتشار. غتقول لي منحى انتشار حتى هو اش؟ مستقيم واحد، يعني مميز ديالو لا ديمونسيون ديالو هي اش؟ حتى هو نقولوا عليه اش؟ يعني دو الغوسور حتى هو اش؟ يوني ديمونسيون. سالينا مع هادو بجوجهم كيتمشيو ليا في مستقيم واحد، باين بان المستقيم واحد غنقولوا عليهم احادي البعد. بقى لي اش؟ موجه على سطح الماء وموجه صوتيه. موجه على سطح الماء كتمشي ليا فاش؟ واحد الورقه. موجه على سطح الماء حدها واحد لو بلون شحال من محور عندها؟ تقول لي انا عاقل عليه بان لو بلون شنو كيكون فيه؟ كيكون فيه لاكس ديال لي زيكس ولاكس ديال اش؟ ديال لي زيغاي. يعني انه اي موجه انتشرت ليا في شي حاجه اللي ثنائيه البعد كيكون عندها دو بلون. اذا اش غنقولوا؟ بان الموجه على سطح الماء هي بي ديمونسيونيل. لوند على سيرفاس دو لو ولا ديال اي سائل، ماشي ضروري يكون عندي دائما لو، راه عباره عن اش؟ ثنائيه البعد بي ديمونسيونيل. علاش؟ هذا محور واحد ولكن اي حاجه بحال الورقه ضروري يكون عندها اش؟ طول والعرض، يعني كنحتاجو جوج محاور، يعني كنقولوا عليها اش؟ ثنائيه البعد. قال لي الصوت، الا كان عندي هنا واحد موسيقار كينشر ليا موجات صوتيه، هاد الموجات الصوتيه فين كتنتشر ليا؟ غتقول لي في جميع الاتجاهات، اللي في القدام غيسمع، اللي في الاعلى في اليمين، اللي في الاعلى في اليسار، جميع الاتجاهات كندوي على شي حاجه اللي ثلاثيه البعد، يعني عندها محور افقي، محور ديال الطول، ومحور ديال اش؟ ديال الارتفاع. اذا شنو غنقولوا في الحاله ديال لوند سونور؟ الموجات الصوتيه هي تخي ونكملو اش؟ ديمونسيونيل. واضح؟ نعاودو، عندنا يا احاديه البعد، يا ثنائيه البعد، يا ثلاثيه البعد. حنا شحال من حاله عندنا 4. الخيط والنابض لو كورد الى غوسو عندهم محور واحد كيتسموا اش؟ احادي البعد. لا سيرفاس دولو كاينه في ورقه، يعني ثنائيه البعد. اخر حاجه الموجه الصوتيه، الفضاء كامل شنو غنقول عليها؟ ثلاثيه البعد. واش هذا الشيء كيفاش غيسولك عليه في الامتحان؟ الا سولني على لو تيب ديال السيرفاس دولو ما تدويش لي على البعد، غتقول لي لو تيب هي اش؟ ترانسفيرسال. هو اللي كان غيسولك هي غيسولك مباشره ولا غيسولك باختيارات. شنو معنى ديال هذا الشيء؟ الا باغ اكزومبل قلت لك شنو هو لا ديريكسيون ديال واحد لوند على سيرفاس دولو، غتقول لي لا ديريكسيون ديالها بي ديمونسيونيل. واضح؟ ما يبغيش يجوستيفي. الا عطاك اختيارات اسكو غيعطيك بزاف الاختيارات ويقول لك بيناتهم لوند سونور ايتين لوند مثلا اوني ديمونسيونيل، واش فغي ولا فو؟ غتفكر لوند سونور بانها كتنتشر في الفضاء وغتقول ليه فو. واضح؟ يعني هادشي ماشي السؤال اللي صعيب. هذه اول كاركتيرستيك، باقي لنا 3 اخرين نحاولوا ندوزو لهم دابا. المميزه الثانيه ديالنا هي اش؟ هي لا لوا دو سوبربوزيسيون. واحد التساؤل ديالي هو الا تصادموا ليا جوج موجات واش كل وحده غتنعكس وترجع لبلاصتها، واش غيتجمعوا، واش غيتناقصوا، اش غيطرا بالضبط؟ وهادشي اللي غنحاولوا نجاوبوا عليه في هذه الفقره. بالصوره اللي عندكم هنا عندي لا بروميير اونج هي اليمين اليسار، لا دوزيام اونج هي اليمين اليسار اليمين.
في لو بوين ديال الانترسيكسيون ديالهم التقاطع ديالهم اش كيطرى لي لا سوبربوزيسيون. الا كان هذه فيها 1 سنتيم هذه 1 سنتيم اش غيخرج ليا واحد لوند ميكانيك لي طول ديالها لومبليتود ديالها هي 2 سنتيم باغ اكزومبل. لا غومارك لا بلي امبورطون هي في ديك اللحظه الثانيه اللي تابعه داك التصادم ديالهم شنو كيطرى لهم؟ كيكملوا الطريق ديالهم، هذه كتكمل فيغ لا دغوات وهذه كتكمل فيغ اش فيغ لا غوش سون اوكان ديفورماسيون بلا ما يتغير ليا حتى شي حاجه في التشويه. ولكن غومارك بان هذا الشيء ما كيطراش لاي موجه، كاين واحد الظروف تجريبيه معينه بان لومبليتود ما تكونش كبيره بزاف. داكور لاحظوا معايا الانيماسيون لي دو زون جايين في ديريكسيون اوبوزي غيتجمعوا وغيتسيباراو بلا ما يطرى لهم حتى شي مشكل، يعني il continue de se propager sans aucune perturbation à leur forme générale. الشكل ديالهم كيبقى كما هو. شنو كيطرى ليهم؟ كيتجمعوا كيتسيباراو. هادشي اللي بغا نسولو عليه كنسولو عليه في اسئله باختيارات. عقل دائما بان باش كيكون عندي تصادم ديال موجتين كيطرى لهم لا سوبربوزيسيون ديالهم كيتجمعوا، وإلا يسولك شنو كيطرى بعد داك التجمع ديالهم كيتفرقوا بدون اي بدون اي تغيير. الاهم ملاحظه غتفهموا من هاد التجربه يا باغ اكزومبل الا صيفطنا واحد البورطابل واحد الميساج غتقول لي ملي كيخرج ليا من البورطابل ما كنعرفش كيفاش كيتصايب. غنقراو في الدرس الثالث بان كاينين شي موجات كيتسموا موجات كهرومغناطيسيه، يعني ناتجه عن الكهرباء والمغناطيس هما نفسهم اللي كنصيفطوا بهم المعلومات من البورطابل للبورطابل اخر. ها هو دابا الميساج خرج ليا من هذا البورطابل، غتقول لي استاذ فهمتك خرج ليا موجه وحيت ما كتشافش وصايبها ليا البورطابل من الكهرباء اللي فيه راه موجه كهرومغناطيسيه. هاد الموجه اللي مشات واش كاينه ميساج واحد في الدنيا كامله؟ غتقول لي لا استاذ راه بنادم ولا كثير واحد الدرجه 40 مليون ديال بنادم غير في المغرب، الميساجات في الفضاء راه ولاو كثر بزاف. باللوجيك هذا الميساج ضروري غتلاقى مع واحد الميساج اخر في واحد النقطه معينه في الفضاء. واش داك الميساج ملي كيوصل للطرف الاخر واش كيخسر؟ واش المعلومات كينقصوا؟ واش شي حاجه كتبدل؟ تقول لي لا. اذا شنو كيطرى؟ الموجات كيتصادموا ولكن ملي كيكملوا الطريق ديالهم كيكملوا بطريقه عاديه، يعني ان الميساج ملي كيخرج من البورطابل ما كيتغيرش، لا ربما كيتصادم مع ميساجات اخرين ولكن ابخي كيكمل بواحد الصفه اللي عادي. دابا ندوزو لاش كاركتيرستيك الثالث والرابع. كاركتيرستيك الثالث والرابع مشتقين مناش من التعريف ديال الموجه. التعريف ديال الموجه هي اش؟ بروباغاسيون ديال اش؟ دي بيرتورباسيون دون ان ميليو الاستيك سون ترونسبور ديال اش؟ ديال الماتير مي افيك ترونسبور دينيرجي. التجربه الاولى غنبينو المميزات الثالثه هي اش؟ بان ضروري يكون عندي واحد الميليو نظري غير الاستيك. طيب بقيتو عاقل شرحت لكم مستحيل شي موجه ميكانيكيه تنتشر فاش في الفراغ. اش غيشدوا ليا واحد لاكلوش اللي في البدايه كاينين جزيئات ديال الهواء. هاد لو غيفي غيدير لي واحد لو صون اللي غنبقى نسمعو انا بالاذن ديالي، داكور، وراسي متذبذب غيتهتز ليا معاه. في اللحظه باش غنشدو واحد الريسبيراتور وشنو غيدير ليا هاد الجزيئات؟ غيحيدهم ليا. شنو غنلاحظوا؟ ما بقيناش كنسمعوا مزيان الصوت، وثانيا لومبليتود ديال هادي غتصغر لواحد الدرجه كبيره. غتقول لي علاش ما نسمعوهاش كاع بمره؟ وحتى هذا لومبليتود يولي ليا الزر المطلق حيت ما كاينش الفراغ المطلق في الارض. صعيب انك تصايب واحد الفراغ مطلق. شنو معنى الفراغ المطلق؟ ما كاين حتى شي جزيئه. شتي لما كنت تيجي جزيئه هنا ضروري هاد الجسم انه شنو غيطرى ليه؟ غيتهرس. حنا بغينا غنبينو بان كلما كان الفراغ كلما ان الموجات ما كيقدروش ينتشروا. حاولوا نشوفوا الفيديو ونناقشوا مجموعين. Un microphone placé près du réveil et relié à un oscilloscope permet de capter les sons émis par la sonnerie qui retentit par intermittence. Mettons alors en route la pompe à vide reliée à la cloche et laissons-la fonctionner quelques instants. On constate que le microphone, pourtant placé très près du réveil, ne capte plus qu'un son très faible. إذا نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون تلاقاو من داكشي اللي شفتو في الفيديو. لو سون a-t-il besoin d'un milieu métallique pour se propager؟ اشنو غنقول؟ من كان الهواء سمعت الصوت، من ما كانش الهواء ما سمعت الصوت. اذا ما انتشرتش ديال الموجه، لا ريبونس هي اش؟ وي ضروري ليا اش؟ ان ميليو. on a besoin d'un milieu pour propager un monde اش؟ mécanique. لو سون se propage-t-il dans le vide؟ لا ريبونس هي اش؟ نو. حيت لا كونديسيون ديال انتشار الموجه هي ميليو الاستيك. ما كانش ميليو الاستيك ما غتنتشرش ليا. La quatrième caractéristique de la onde, c'est que il n'y a pas un transport de matière, seulement un transport de l'énergie. وهذا الشيء باش نوضحوا لكم تخيلوا بان عندي واحد السفينه، وهاد السفينه دات لي واحد انسكاب ديال واحد الكميه ديال النفط. مزيان في ظروف معينه. نعاودوا الدروس اللي كنقراوهم حنا ما متحققينش في اي موجه ميكانيكيه على سطح الماء.
راه الا لاحظتوا على الموجات في الشاطئ راه الموج كيجي كيطلع حتى من بعد وكيرجع، يعني الماده كتنتقل ما احترمش ليا التعريف ما نقدرش نطبق عليه العلاقات اللي غنقرا من بعد. حنا هادشي راه حاطينوها في دي كونديسيون بيان بريسيز. الوغ في هاد ليكزومبل ناخذ معايا الماء شنو غيطرا، هاد الكميه ديال الماء غطلع مع الباطو وغترجع، والباطو حتى هو طلع ورجع. يعني الا شدينا هاد لا بارتي من اللون واش انت شغلت ليا مع لون غتقول لي لا بقات في بلاصه طلعات ونزلات. اذا لا غومارك لا بلي امبورطون هي رغم ان لو باطو اي اون كونتاكت افيك لا سيرفاس دو ما تحركش، ما داش ليه واحد ديبلاسمون، ما داش ليه واحد البروباغاسيون. اذا الى الباطو ملاصق مع الماء ما تحركش راه حتى الماء اللي تحت منه ما تحركش. اذا لا بروميير غومارك هي بان لا ماتيير ما تحركاتش. تقول لي الا الماء اللي كاين تحت الباطو ما تحركش، شنو الحاجه اللي كتحرك مني؟ هاد الجزيئات اللي هنا حنا شنو كنعطيوهم الانرجي، كنعطيوهم طاقه. هاد الطاقه كيبقاو يباسيو وحده لوحده غير هنا مع ترانسفيرسال كيباسيو بواحد الطريقه اللي عموديه، يعني الطاقه كتبقى تنتقل ولكن هاد الجزيئات مالهم كيبقاو بلاصه. الوغ دابا شنو غنحاولوا نديرو؟ نخدموا الوطنيات وامثله عباره عن مقتطف من الوطنيات باش نناقشوا هاد الخصائص ديال هاد الموجه. ليكزومبل اللي عندي هو الدوره عاديه 2020 علوم فيزيائيه غيعطينا في هذا الوطني. وحاولوا قبل ما نجاوب انا دير بوز وجاوب انت وكومباري مع لا ريبونس ديالي، والا ما فهمتيش حاجه رجع لي للدرس شوف شنو الحاجه اللي ما رديتش ليا البال كاع اللي ما فهمتيش مزيان حاول تسولني باغو باتا. الوغ lors de la propagation des nombres شنو قال لي parmi les informations proposées choisissez la lettre qui correspond à la propagation correspond qui est juste. يعني عندي ان سول ريبونس وقال لي ماشي تكتب لا فراز ديالها كتب لي غير لا لتر ديالها. يعني مثلا الا كانت الي صحيحه الوطنيه غتكتب لي رقم السؤال 1 ولا ريبونس صحيحه هي هي داكور. باغ اكزومبل نحاولوا حنا نشوفوا نقراو ونشوفوا ريبونس جوست. لو دو لا بروباغاسيون ديال الأمر خلال انتشار موجه il y a un transport de la matière il n'y a pas transport d'énergie. واش الماده اللي كتنتقل فوق il y a un transport de l'énergie il n'y a pas transport de la matière. صافي هادي غنكتب ليها في الامتحان واحد ونكتب حداها طاقه كتنتشر الماده ما كتنتشرش. هادو بلا ما نقراهم ولكن حنا غنزيدو حبا في المعرفه وصافي. يعني ترونسبور دو لا ماتيير من ترونسبور قال لك ما كينتشر والو. هنا قال لك il y a ترونسبور دو لا ماتيير اي دو لينيرجي قال لك بجوجهم كينتشر وهادو واضحين بينهم مالهم خطا. بالنسبه للكيسيون الثانيه قال لي العينوند ايدي ترانسفيرسال سي ترانسفيرسال شنو قلنا المعنى ديالهم متعامدين. في البريميير كيسيون شنو قال لي لا بارتيسيباسيون سو في دون لا ميم ديريكسيون واش في نفس الاتجاه. قلنا نفس الاتجاه هو ديالاش لونجيتيدينال اذا لا et se propage dans le vide. قلنا الموجه الميكانيكيه لوند ميكانيك ما كتنتشرش ليه في الفيد اذا لا. لا بيرتورباسيون سو في بيربونديكولار قال لك متعامده. اذا التعريف ديال ترانسفيرسال هو متعامده. لا ريبونس جوست هي سي. قال لي سون ترونسبور سون امورتيسمون شرح لكم سون امورتيسمون. واش الا صيفطنا شي موجه ما غاتموتش في الطريق شنو معنى ما غاتموتش لومبليتود ديالها ما غاتوليش زيرو. دابا انا الا دويت من هنا واش الصوت ديالها غيبقى ينتشر لي الابد؟ غتقول لي لا واحد المسافه معينه ما غيبقاش يسمعك شي واحد اللي فيها. اذا شنو طرا ليا من هنا حتى تما الطاقه ديالي بقات كتناقص كيطرا ليها واحد لامورتيسمون داكور. ولكن حنا الموجات الواقعيه شنو كاملين كينقص لهم لومبليتود الا زدنا في المسافه كل ما زادت المسافه كل ما لومبليتود كتبقى تنقص. لا ريبونس جوست ديال هذا هي هي بان جوج سي. لو سون ايتي ان اونت الموجه الصوتيه عباره عن اونت الكترومغنيتيك. واش كتصايب ليا الصوت بالكهرباء؟ لا حنا راه عندنا هنا احبال صوتيه شنو كيديروا ليا تمدد وتقلص حتى هما ميكانيك ترانسفيرسال. ميكانيك مزيانه ولكن واش ترانسفيرسال؟ لا. ميكانيك لونجيتيدينال صحيح صافي هنا سي كي سو بروباج دون لو فيد خطا. اذا لا كيسيون 3 لا ريبونس ديالها هي هو سي. اذا دابا شنو غنحاولوا ندوزو مثال اخر. المثال اللي عندي هنا دوره صيدلاتيه 2020 علوم فيزيائيه واحد البتيت كيسيون اللي عليها نص. شوازيسي بارمي لي بروبوزيسيون سويفون لافيرماسيون. نعاود ثاني لا افيرماسيون ماشي لي زافيرماسيون وحده. Un onde ultrasonore peut se propager dans un milieu matériel, dans le vide, dans un milieu matériel et dans le vide. بين la réponse juste هي dans un milieu matériel. بهذه البساطه خديتي نص كادو. لا ربما في الوطني ديال العلوم الفيزيائيه وعلوم الحياه في الارض كتلقى 16 نقطه كامله كادو بمعنى انك كتعاود من وطني لوطني. الوطنيات الا خدمتيهم بزاف كتلقى الاسئله فيهم كيتعاودوا. بعض النقط الاخرين اللي كتلقى فيهم واحد الصعوبه ديال التفكير اللي كيكون واحد 80 مساله اللي كيكون فيها واحد الاجتهاد من طرف التلميذ. علوم رياضيه مازال البورسونتاج كيكون مختلف 80 عندهم شويه صعاب وكيكون فيهم تجارب اكثر.
نحاول ندوزو لمثال اخر. المثال اللي عندنا هو اش الدوره الاستدراكيه سونسمونط 2018. السؤال باختيارات عطاني عليه 25. لا غومارك علوم الرياضي الوطني ديالهم 4 السوايع، علوم فيزيائيه وعلوم الحياه والارض الوطني ديالكم شحال 3 السوايع. مزيان. Choisissez la réponse juste parmi les propositions suivantes. Les ultrasons sont des ondes de transport de la matière. قال لك واش الموجات فوق الصوتيه كتنقل ليا الماده، الصوتيه فوق الصوتيه تحت الصوتيه بالنسبه لينا بحال بحال. عرفنا كاين فرق في الفريكونس، ولكن بالنسبه لينا حنا داكشي اللي كندرسوه راه كاملين موجات صوتيه بحال بحال. اذا نجاوب له خطا. Les ultrasons sont des ondes mécaniques. صحيح موجات فوق الصوتيه عباره عن موجات اش ميكانيكيه. لا ريبونس جوست هي اش، هي 1 2 بي. حاولوا حنا نتاكدوا من الاخرين غنشرحوهم اكثر. انت هادو بان لك فيهم الارقام بقيتي واحد الجواب صحيح، صافي الجواب صحيح راه هو واحد اللي كاين، ولكن حنا غير باش نفهموا. Les ultrasons se propagent dans la même vitesse dans tous les milieux. قال لك واش الموجات الصوتيه كنتشر في جميع الاوساط بنفس السرعه، وهادشي غنقراو في باراغراف اخر بان الموجات الصوتيه كل ما كان الوسط عامر جزيئات الكثافه ديالو مرتفعه الصوت غيرتفع، كل ما كان الوسط خفيف كل ما الصوت السرعه ديالو غتكون اش منخفضه. هادشي غنكتشفو من بعد خطا. لو دومين دو لا لونغور دون دي زوند التراسونور ما بين 400 نانومتر و 800 نانومتر، هذا مازال ما قريناه، ولكن كاين ملاحظه هذا المجال غنقراوه بالنسبه لاش لي زوند ليمينو. اللي عندها هادشي بحال يبغيو يتلفوا التلامذ، واش هذا المجال غيقول هو ديجا حافظو ديجا شفتو فشي بلاصه غيقول حتى هذا صحيحه، ولكن الغومارك هو بان هادشي راه صالح بالنسبه لاش الموجات الضوئيه ومسؤول بالنسبه لاش الصوت. اذا الصوت لا علاقه ليه بالمعطيات ديال اش موجه ضوئيه. اذا هو كنكونوا سالينا الفقره الثانيه ونشوفوا الخلاصه ديال اش تعلمنا منها. اذا الخلاصه الموجه ميكانيكيه عندها 4 مميزات. لا بروميير كاركتيرستيك ديالها هي اش، هي لا ديمونسيون دون. نعاودو نتفكروا الحبل والنابض يوني ديمونسيونيل، موجه على سطح الماء بي ديمونسيونيل، والموجه لوند سونور تري ديمونسيونيل كتنتشر في الفضاء. دوزيام كاركتيرستيك هي سيبوربوزيسيون دون. عقلوا على بان الميساجات يقدروا يتساطحوا يقدروا يتجمعوا في شي بلاصه، ولكن من بعد شنو يديروا يتفارقوا بحال الا ما طرا لهم والو. يعني هذه هو التعريف ديال اش ديال سيبوربوزيسيون. troisième exemple هي اش بروباغاسيون دون ان ميليو ماتيريال. الا عطاك اوند ميكانيك ما كنتشرش في الفراغ، ضروري يكون وسط، يكون كيما كاين غاز سائل ولا صلب. كاتخيام هي اش هي سون ترونسبور دو ماتيير افيك ترونسبور دو انرجي. اي طاقه وصلت لشي بلاصه ما غاديش معها الماده، كدي معها فقط اش الطاقه لطبقات اخرى من الجزيئات. وكنكونوا ختمنا الفقره الثانيه، خليكم الفقره الثالثه والرابعه كل وحده بارتي فيديو باش تشوف فقره الدرس ديالها بحال الا خلاصه ديالو، حتى الدرس ما كنكثرش لكم فيه معلومات امثله ديالو ودوز فيديو اخر. داكور، حاولوا انكم تدوزوا من فيديو لفيديو حتى تمكنوا منه مزيان. كتبوا الغوزيمي ديالكم، كتبوا الامثله ديالكم، لاقوا فيديو اخر.